اشرف حكيمي عرض مبابي كدا، يعني المعانده، معليش عنده ولا تحسد. اسمع، هذوك جاهم زيدان فهمتي. ونزيد لك حاجة اخيره، نعطيك حاجه، تبع مليح الاعلام العالمي، تشوف باللي زيدان خطف الاضواء. خطف الاضواء على الكان. على الكان. خطف الاضواء على حفل الافتتاح وخطف الاضواء على موتسيبي. موتسيبي ما كانش جاي يتفرج l'Algérie Soudan. بعدين نزيد لك معلومة انه موتسيبي تنقل شخصيا رفقه المرافقين تاعو الى مقصورة الخاصة ب la loge، يعني الخاصة تاع زيدين زيدان. خدا معه صور تذكاريه. زيدين زيدان خطف الاضواء على الكان، وهو دليل على باش الكاميرامان المخرج واش كيش عدد المرات اللي شفنا زيدان اكثر من وحتى هو ايضا صفات الطوال وليد اعتراف ضمني يعني وداخلي لزيدان باصوله الجزائريه. نعم، bien sûr، هذه حاجه واضحة وحاجه واضحة للعيان، والناس والعالم كامل يعرفها بلي انه زين الدين زيدان لاعب اصله جزائري. وزيدان والف يجي هنا كي كان يلعب، انا تلاقيت معاه كي كان لاعب، كي كان في الريال وكذا، تلاقيت معاه في مستشفى مصطفى باشا، لانه زيدان ما تنساوش يدير مساهمه، يجي يدير اعمال خيرية في الجزائر. في الخفاء. في الخفاء، bien sûr. تلاقيت به؟ تلاقيت به في مستشفى مصطفى باشا، جا زار. ديت مع صوره وليد. جا تاع مرضى السرطان. ديت مع صوره وليد. لم تتح لي اخذ الصورة لانه كان في السياره، كانت انت كنت في السيارة ولا هو؟ هو كان في السياره، سيارة سوداء، فهمتني، طلعوه كذا. شوف، نتمنى نتصور مع اي واحد يشوف هادو les stars، هادو لاعبين اساطير، هادو النجوم، يتصوروا معاه، يعني تخطف اللحظة تاعك، فاهمني. باش كنا نهضروا على الجمهور، قلنا الجمهور لا يلام ايضا كي يشوف لاعب. يعطيك الصحة. لكن حنا على كل حال حنا كاعلاميين ولا والفنا نشوفوا اللاعبين كذا. تعودنا. لكن كي تشوف لا لا، كي تشوف الاساطير. كي تشوف زيدان ولا ميسي. ماشي كل يوم تشوفه قدام. لا لا. شكرا وليد على كل ما قدمته لنا. شفنا اللاعبين في المباراة، يعني في صلاة الجمعة، يعني اللي سبقت مباراة الإمارات، شفنا الخروج تاعهم، ويعني وكانت مجموعة كبيرة من الأنصار، يعني المصلين. نسموهم مصلين قبل ما نسموهم أنصار، يعني هما مصلين ومشجعين أيضا. التقطوا صور وسيلفيات مع اللاعبين قبل مباراة حاسمة أمام المنتخب الإماراتي. ما نقدرش نقول لك ولا نأكد لك أنها أثرت على اللاعبين، لكن ربما شوشت نوعا ما على التركيز تاعهم، فهمتني، لأنه المناصر راهو معذور يجي يشوف لاعب. هذه مدينة الرباط في الليل، by night، وين يلعبوا المنتخب الوطني، وهذا ستاد تاع الرباط by night وين يلعبوا المنتخب الوطني. استاد باهية، الله غير باهي، كلش مخدوم بالزجاج. وليد، vérifie هذيك الزجاج، وانا جايتني كلي واسمه ال plexiglas والله. يا مزيان كي هاد الزجاج باهية. L'essentiel خي شفتوا الرباط. انا بني فارس راح الرباط، قلت له واش الرباط؟ قال لي والله غير يا بابا، هكذا نجيب لكم الكلمات تاعو هكذا باش من القلب الى القلب. قال لي ils sont dans le futur. بني من 0 ans حتى اليومنا هذا هو عايش في la Suisse. كي تنفح له يهز الكابا تاعو ويروح. راح المهم راح شاف العالم وكبر في la Suisse. قال لي راهم في ال futur. راح الصيف سطيف bien sûr، مطهر في سطيف. قال لي رابا في ال futur. قناة النهار كيفاش تبين مع مبعوثها الخاص الرباط. مش الهداف، ما سامحوني. تقول راهو في طورا بورا يدير. قالوا له لازم تروح لبلاصه شعث غبرا وبندير ثم. اللي قال لهم ما كاينش، قال لهم الانوار la voie les طرق les suies les plexiglas ما كاينش، كاين غير الزجاج. d'ailleurs او vérifia وليد صادي. هكذا يكذبون على الناس. هذا إعلام. هذا أنت يا مراسل رياضي نعت السطاد والشعب يقول لك est-ce que منيح ولا فرشة. نعت المدينة كما شفتها. بنو بطوطة وابن خلدون خداروا العالم كامل، ما قالوش هي رباط كحلة. ابن خلدون على بالك باللي هو مات في المغرب في فاس، وانا تزور دارو، ما قالش باللي راهي فرشة وكحلة. لماذا؟ لأنه يعلم بأن التاريخ سوف يخلد شهادته. وانت يا واسمك الله ما على بالي واسمك. المهم ياك مبعوث خو، انت يا ماكش مبعوث، انت معمر، عمروك كي الريفاي وتجي تكذب على الشباب الجزائري. لكن الشباب الجزائري ماهوش مبرونشي في جد باباكم، او في تيك توك او في يوتيوب او في فيسبوك، ويشوفوا ستاد تاع غابه. لكن هذا الشعب المخدر تقدر تكذب عليه facilement. وهذا هو الاعلام الجديد تاع la nouvelle Algérie. ما تنساوش تاع الاعلام لازم ديروا لنا les reportages تاع الماتش تاع اللي ما يسماوش، ما تسميهم مناش يرحم والديكم. حتى ال flag تاعهم، حتى ال drapeau تاعهم ما تنعتوهناش في التلفزيون. وعلاه؟ العائلات الجزائرية ما لازمش تشوف الحرام. drapeau تاع المغرب حرام في الجزائر، no flag. القمر، زامبيا، مروك، وراي مروك، مالي، مالي الهداف، قاعد علامة المروك، المروك، ها مروك ما عندهمش drapeau. المروك قلبهم ابيض، ال drapeau تاعهم ابيض، ما يظهرش في التلفزيون تاعنا. رايحين نقولوا لهم حنايا ندخلوا لهم في هذاك. Non، احنا ما ندخلوش في المشاكل تاع الناس. الجزائر الجديدة خاوتي تالما مزيانة بزاف بزاف، حتى المدن تاعنا كلها تغرق خاوتي. واتربلو في الدودانة، وهران les deux lions غرقت خاوتي. Donc الجزائر هكذا راهي تسير. على بالها باللي اللوائح تاع la FIFA تنص باللي la fédération doit être indépendante économiquement et politiquement. الشيف تاع la fédération هو وزير عن تفون، ça veut dire باللي لا يمكنه ان يذهب contre les directives تاع العسكر وتاع تفون. على هذيك قالوا لهم ما تعقبوش الاعلام تاع المغرب في التلفزيون. على هذيك كل مبعوث لازم يبان في الليل، يروح لكاش مقبره ويدير البعثة التلفزيونية نتاعو. شفتوا؟ Parce qu'il n'est pas libre. Donc les journalistes تاعنا tellement ils sont emprisonnés, embrigadés, مسربسين.